السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم متابعيني؟ إن شاء الله يا رب كلكم بخير، صحة وسلامة. اليوم غدانا دولمة. هنا بنات، بسم الله الرحمن الرحيم. أول ما ضفنا السلق وضفنا عليه الجزر والليمون، وهنا جاي نضيف عليه زيت الزيتون. بهاي الأثناء جاي نلف دولمتنا، وهنا ما شاء الله بنات كملت الدولمة. شوفوا هنا بنات راح نخليها على النار لحد ما نسوي الخلطة مالتها. بنات الخلطة عبارة عن خاشوقة معجون وخاشوقة صاص. شوفوا راح نضيف هسه بنات هاي خاشوقة معجون، خاشوقة صاص وملح وقلاص مي، ونخلطهن. ما شاء الله يطلع طعمها يجنن. إذا حابين تضيفون عليها حموضة، ليمون، أي شي ضيفوا، لأن أنا مخلية من البداية ليمون. اللي يحبها حامضة هواي. شوفوا ما شاء الله هسه تطلع طعمها يجنن. شوفوا بنات نبقى نخلط بهن لحد ما نذوب المعجون. هنا بنات شوفوا ورا ما ضفناه الدولمة اتركهن لحد ما يستوون. هنا بنات ما شاء الله شوفوا شلون استوت وتغير لونها. راح نهدرها ونتركها 10 دقائق. وهنا ما شاء الله تبارك الرحمن هاي دولمتنا بشكل أو طعم يجنن. وإن شاء الله الفيديو ينال إعجابكم. لهنا وأقول لكم مع ألف سلامة.